عمل من النبي صلى الله عليه وسلم جرى على خلاف جزء من أجزاء النص العام لا يجوز الاستدلال على شرعية هذا الجزء بالنص العام. تحدثنا عن مثالين، أحدهما رجل من الجمعة والآخر رجل الدين من الإمام والمسلمين بعد الصلاة من الصلاة صلاة العشر وصلاة الفجر في الشرطة. لكني أريد أن أقدم إليكم مثالا لأنه ينبه شعوركم واهتمامكم بهذه القاعدة أكثر من المثلين السابقين، لأن من طبيعة الناس أنهم إذا اعتادوا على شيء تساهلوا به وتسامحوا، أما إذا فوجئوا بمثال جديد فيستنكرونه مع أن الحكم واحد بالمثال القديم مثال جديد، ثم في عمل هذا المثال القديم سابق النفوس فصار أمرا معتادا فما يتوجه الناس حتى خاصة الناس من نفسه. المثال الذي يريده عندها ناصر عامة منها قول عليه السلام يد الله على الجماعة، وعندنا نص آخر أخذ بالمثال الذي سأذكره من هذا النص الأول ألا وهو قول عليه السلام صلاة الرجل مع الرجل أزكى من صلاته وحده، وصلاة الثلاثة أزكى من صلاة الرجلين، وهكذا كلما زاد العدد كلما زاد الأجر والفضل. الآن المثال هو كالتالي: يدخل الناس إلى المساجد إجابة لنادي الصلاة حي على الصلاة حي على الصلاة، وينتهي كل فرد من ناحية من المسجد يصلي سنة قبلية، فلو أن رجلا بدا له أن يجمع الناس الذين يصلون السنة القبلية قال لهم أيها الناس تعالوا لنصلي جماعة، واحتج بالحديثين السابقين يد الله على الجماعة، صلاة الرجل مع الرجل أكثر من صلاته وحده، فيكون استدلال هذا صحيحا. من تمسك بالاستدلال بالعموم على الإطلاق كما جاء في السؤال يكون استدلاله صحيحا، وعلى ذلك بشرع للناس جماعة أنا أقطع بأنها لا أقطع في الإسلام. وكيف الجواب عن الحديثين اللذين استدل بهما هذا الإنسان، خاصة الحديث الثاني صلاة الرجل مع الرجل أكثر من صلاته وحده؟ هنا تتدخل السنة العملية التي نحن نهتم بها ونقول إن أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم نقلوا لنا أقواله عليه السلام وأفعاله وحياته بصورة تفصيلية. هل كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخلوا المسجد صلى كل منهم السنة منفردا أم صلوها جماعة؟ لا أحد من أهل العلم يقول بأنهم كانوا يصلون السنة جماعة. إذن التنوير في صلاة السنة القبلية ولا ذلك السنة الأخرى يكون بدعة ضلالة ولو أنها تدخل في النص العام. وحجتنا في ذلك أن هذا النص العام بخصوص الوجودية لم يجري عمل الشرط عليها، ومن أجل ذلك يقول أهل العلم وكل خير في اتباع من سلف وكل شر في اتباع من خلف. والحقيقة
أن هذه البدعة مثلا أن هذه البدعة الكثيرة التي عمت البلاد الإسلامية على اختلاف أشكالها وأيناتها إنما أصلها الاستدلال بالعلومات التي لم يجب عليها العالم. ولذلك فقد أحسن الإمام الشاطبي الإسحاق الشاطبي رحمه الله في كتابه الاعتصام حينما قسم البدعة إلى قسمين. البدعة الأولى أو القسم الأول سماها بالبدعة الحقيقية ولسنا الآن في طلبها، والبدعة الأخرى هي البدعة الإضافية وما هو في موضوعها الآن. يقول الإمام الشاطبي البدعة الإضافية هي التي إذا نظرت إليها من جانب وجدتها مشروعة، وإذا نظرت إليها من جانب آخر وجدتها غير مشروعة. ويضرب على ذلك بعض الأمثلة المهمة سبق مني أن ذكرتها آنفا ومنه استفدتها، وهي ما يسمى في بعض البلاد بختم الصلاة. ختم الصلاة في السنة كما جاء في الحديث الصحيح تحريمها التكبير وتسجيلها التشبيه، هذا هو ختم الصلاة. أما عند أهل البدعة ما ختمت الصلاة بهذا السلام، بل لابد من أن يذكر الإمام أو المبلغ من خلفه سبحوا احمدوا كبروا قلوا الله ثلاثا، ما يبدأون بشيء حتى يبدأ الإمام ثم يرفع يديه ويدعو ويؤمنون على دعائه وبذلك تختم الصلاة. هذه الهيئة ذكرها الإمام الشاطبي في جملة الأمثلة للبدعة الإضافية. من أين هنا يصح أن يقال أنها من جهة مشروعة؟ لأنها دعاء، ولأن يأخذ البيت كما جاء في السؤال في الحديث الصحيح أن الله لا يستحي أن يرد يعني دعاء عبده أو يديه خائبتين أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أيضا هذه الهيئة أو هذا الختم باعتبار أنها داخلة في عمومات أي مشروع، لكن باعتبار أن الصورة لم تكن في عهد الرسول عليه السلام فهي بدعة إضافية، وهو يقرر في بيان الواقع وجميل جدا أن كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، وأصغر بدعة هي ضلالة، وإن كانت البدع غير متساوية في الأحكام في الضلالات لكن أصغرها ضلالة. ويضرب أيضا على ذلك مثلا هو الاستغفار عقب الصلاة جماعة. ويقول الاستغفار له أصل في صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا سلم من الصلاة استغفر الله سلاما ثم قال اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام. هذا أصله، لكن الاجتماع بصوت واحد على هذا الاستغفار وعلى هذا الدعاء هو ما أضيف إلى أصل مشروعية هذا الذكر بعد الصلاة، فصارت بدعة إضافية، ولذلك ألحقت بقاعدة كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبهذا قدر الكفاية والحمد لله رب العالمين. من ذلك هذا متصفح الليل من معه النساء، ما حكم هذا متصفح الليل لمن معه النساء؟ إذا كان نساء الرجال الذين معهم نساء محرم فهو يذهب معهن بشفاعتهن، يعني ليس للرجال أن ينصرفوا من المزدلفة إلا بعد أن يصلوا صلاة الفجر
أما إذا كان مع النساء فلا ينطلق معهن بعد نصف الليل. إذا كان محرم ومعنا حال ولكن بحافلة واحدة سيارة واحدة واربع نسوان مع أطفال ويطلع اثنين ما هم محارم لكن ثالثهم ما يجوز لهؤلاء. هؤلاء يجب عليهم أن يركبوا أقدامهم وأن يظلوا في المزدلفة ويجب على خلافهم إن يتوقعون سيارة تأخذهم عند الوضوء والجمرة. إذا كان أكثر محرم يا شيخ خلاص الله يجزيكم. إخوة الإيمان، والآن مع مجلس آخر الانضمام وعدم التفرق، ومن شاء أن يستمع للعلم فلينضم إلى الحلقة. وقد جاء في السنة في مسند الإمام أحمد رحمه الله من حديث أبي ثعلبة الخشني رضي الله عنه قال: كنا إذا سافرنا مع النبي صلى الله عليه وسلم فنزلنا منزلا تفرقنا في الوديان والشعاب، فقال لنا ذات يوم: ألا إن تفرقكم هذا في الوديان والشعاب من عمل الشيطان. قال: فكنا إذا سافرنا بعد ذلك ونزلنا منزلا اجتمعنا حتى لو جلسنا على بساط لوسعنا، جمع غفير ويمشون في الصحراء، فإذا نزلوا منزلا حضهم الرسول عليه الصلاة والسلام على أن لا يتفرقوا فيه وعلى أن يجتمعوا وأن يتضامنوا، لأن الاجتماع بالأبدان والأجساد له تأثير في تجميع القلوب وفي إصلاحها، وذلك مما جاء التصريح به عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم في الحديث الذي أخرجه الشيخان في صحيحيهما من حديث النعمان ابن بشير رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه. ألا وإن لكل ملك حمى يوشك أن يقع فيه، ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. والشاهد من هذا الحديث إنما هو الفقرة الأخيرة منه، ألا وهو قوله صلى الله عليه وآله وسلم: ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. ففي هذا الحديث تصريح بأن الظاهر مربوط بالباطن صلاحا وصلاحا،
إذا صلح القلب صلح الجسد، وإذا فسد القلب فسد الجسد. والشاهد من هذا الحديث إنما هو الفقرة الأخيرة منه، ألا وهو قوله صلى الله عليه وآله وسلم: ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. ففي هذا الحديث تصريح بأن الظاهر مربوط بالباطن صلاحا وصلاحا. إذا صلح القلب صلح الجسد، وإذا فسد القلب فسد الجسد. ومن هنا نأخذ مبدأ هاما جدا يرسل أو يتواصل عنه كثير من المسلمين المعاصرين اليوم، الذين لم يتلقوا شيئا من العلم الشرعي، وإنما شرعهم عقولهم وأهواؤهم. فإذا ما قلت لأحدهم لماذا لا تصلي مثلا، يقول العبرة ليست بالصلاة، وإنما العبرة بصلاح الباطن، أو يتجاهل هذه الحقيقة أنه لو كان باطنه أي قلبه صالحا لنضح صالحا، والعكس بالعكس. ولذلك فينبغي على كل مسلم أن يهتم بإصلاح ظاهره، وأن لا يغتر بأن الأمر بما وقر في قلبه، لأن الظاهر عنوان الباطن. الظاهر عنوان الباطن. هذا ليس كلام علماء وفقهاء فقط، بل ذلك ما يدل هذا الحديث الصحيح الذي أنا في صدد التعليق عليه أولا، ثم الحديث الأول حديث أبي ثعلبة الخشني، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قد أمرهم بأن يجتمعوا وأن لا يتفرقوا في المنزل ولا في الصحراء الواسعة الأطراف. أمرهم أن يجتمعوا، لأن هذا الاجتماع بالأجساد يقرب القلوب بعضها إلى بعض. ولعلكم ما نسيتم ما ذكرتكم به أثناء الاصطفاف لصلاة الظهر في هذا اليوم، مما ذكرته ساعة إذن من قوله صلى الله عليه وآله وسلم: لتسوون الصفوف أو ليخالفن الله بين الوجوه. فتسوية الصفوف أمر ظاهر ربط به عليه السلام، فيما إذا أخذ به القائمون في الصف أن يضرب الله قلوب بعضهم ببعض. فإذا لا يجوز للمسلم أن يستهين بإصلاح ظاهره بدعوى أن باطنه صالح، لأنه يكون أولا يكذب على نفسه فضلا عن أنه يكذب على غيره. لهذا فليس من الأدب في الإسلام في شيء إذا ما اجتمع طلاب العلم أن يجلسوا هكذا كما يشاءون متفرقين بعضهم عن بعض، بل عليهم أن ينضموا. وأخيرا جاء في صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم
دخل ذات يوم المسجد فوجد الناس متفرقين فيه، فقال لهم: ما لي أراكم عزين، ما لي أراكم عزين، أي متفرقين. أيضا علينا أن نتذكر هذا الأدب في تلقي العلم، سواء كان التلقي بطريق جرى عليه العلماء اليوم وهو تلقي الأسئلة والإجابة عليها، أو بالطريقة القديمة التي كانت ولا تزال طريقة مطروقة لتعليم الناس، ألا وأن يجلس الشيخ مع طلابه ويقرأ عليهم من الكتاب، سواء كان من التفسير أو من الحديث أو الفقه المشتقى من الكتاب والسنة، أو يقرأ عليه أحدهم ثم هو يعلق على ما قرأ ويشرح لهم ما قد يكون غامضا عليهم. على هذا أردت التوصيل بهذا الأدب لنتوجه أخيرا إلى الاستماع إلى ما قد تجمع من بعض الأسئلة لننظر فيها ونجيب عليها بقدر ما يوفقنا الله تبارك وتعالى وييسر لنا من العلم فيها. سؤال عن صلاتنا. الرسول كان يكبر في كل خفض ورفع، فقوله في للظرفية خطأ، ولاحظت على فضيلتكم والآن عندكم سنة أنه يكبر قبل الشروع في الركوع أو وهو واقف. يجوز في التكبير المذكور في سورة الصلاة، يجوز التكبير قبل الشروع للركن، وهو عنده أيضا هذه من ناحية. ومن ناحية أخرى باعتبار أن الجمع هنا يتطلب تسميعهم، فقد أرى التعليل التكبير قبل الشروع بالهوية، ولذلك كنت أرى أن يكون هناك شيء من استعداد أن يكون في منرة الأسفل أيضا لاحق حتى نتجاوب نحن مع السنة في التكبير مع الركن كما تشير أنت في ملاحظتي في حرف الجر هذه. ما حكم الصلاة في المسجد الحرام مع التصاق الرجال والنساء وحكم السترة فيه؟ لا شك أن هذه من الأمور التي يتساهل فيها بعض الناس، سواء كانوا رجالا أو نساء، والغالب أن الخطأ من النساء وليس من الرجال، لأنهن يتقدمن ويختلفن مع الرجال. ومن المعلوم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول: خير صفوف الرجال أولها وشرها آخرها، وخير صفوف الرجال آخرها وشرها أولها. وفي هذا الحديث حض النبي صلى الله عليه وسلم النساء على أن يتأخرن عن الرجال مهما وسعهم الأمر واتسعت بهن أرض المسجد. فإذا ما فعدت النساء صفوفهن وتقدمن إلى صفوف الرجال، وكما قيل قديما: اختلط الحابل بالنادل، حينئذ المسؤولية إنما تقع على المعتدي. فإذا كان المعتدي إنما هي المرأة كما هو الغالب فالإثم عليها، وإذا كان المعتدي هو الرجل بمعنى هو الذي خالف صف النساء أو صفوفهن فيكون الإثم عليه. أما الصلاة
ففي كل من الحالتين أي سواء كان المعتدي المرأة أو الرجل فالصلاة صحيحة، لأنه لا يوجد في السنة فضلا عن الكتاب بل ولا في الآثار السلفية التي نستنير بها في فهم الكتاب والسنة، كما نذكر دائما أبدا لا يوجد في شيء من ذلك ما يدل على بطلان صلاة من حاز المرأة أو من حازته المرأة. لا شيء من ذلك سوى مخالفة نظام تصفية الصفوف، هذا النظام الذي سمعتموه آنفا في حديث خير صفوف الرجال أولها وشرها آخرها، وخير صفوف النساء آخرها وشرها أولها. هذه المخالفة تستلزم الإثم والمعصية ولا تستلزم بطلان الصلاة، لأن البطلان حكم مستقل لا بد له من دليل خاص، وهذا فيما علمنا مما لا وجود له. نقول هذا واكدين أن هناك في بعض المذاهب المعروفة اليوم من مذاهب أهل السنة أن المرأة إذا وقفت حتى لو كانت هي المعتدية لو حاذت الرجل بطلت صلاة الرجل، لكن هذا إنما هو الرأي ولا دليل عليه في الشرع. فحسبنا إذن أن نذكر الرجال والنساء معا أن لا يقعن في الإثم وفي مخالفة حديث الرسول عليه السلام، وبخاصة وهم جميعا قد خرجنا للحج إلى بيت الله الحرام، هذا الحج الذي لا يستفيد منه إلا من التزم أحكام الشرع، كما قال تعالى في القرآن الكريم: الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. وقال عليه الصلاة والسلام بيانا لمن التزم هذا النهج القرآني: فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. قال عليه الصلاة والسلام مبينا فضيلة هذا الذي يلتزم هذا النهج بقوله صلى الله عليه وسلم: من حج فلم يرفث ولم يفسق خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه. فالمقصود من كل الحجاج رجالا ونساء كبارا وصغارا إذا قصدوا الحج أن يكون غايتهم وراء ذلك أن يعودوا إلى بلادهم كما ولدتهم أمهاتهم أنقياء من كل الذنوب والآثام، لا أن يعود أحدهم إلى بلده مفتخرا لأنه حج إلى بيت الله الحرام واكتسب لقب الحاج فصار الناس ينادونه بالحاج فلان. إن من يبتغي الحصول بسبب الحج على هذا اللقب فهذا يخشى عليه أن يعود من حجته بخفي حنين، أو كما قال ذلك الأعرابي لزميله يوم رجع من حجته: وما حججت ولكن حجة الإبل. فالمقصود من الحج أن يعود المسلم تقيا نقيا كما ذكرنا، وليس متشرفا بلقب الحاج، وهذا مما يفسد العمل، لأن الله عز وجل يقول: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين.
أما السترة فقضية السترة أصبحت اليوم نسيا منسيا في بلاد الإسلام كلها إلا القليل جدا منها. أما في المسجد الحرام فقد كسيت ثوبا لا يليق بها، لأن هذا الثوب قضى على شرعيتها. لقد جاءت عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أحاديث عدة فيها الأمر باتخاذ المصلي السترة في أي مكان كان على الإطلاق، سواء كان في الصحراء أو كان في البنيان أو كان في مسجد أو في مسجد جامع ولو كان المسجد الحرام. فقد جاءت أولا الأحاديث مطلقة أو عامة، يقول عليه الصلاة والسلام في بعضها: إذا صلى أحدكم فليصلي إلى سترة لا يقطع الشيطان عليه صلاته. آنفا حينما خرجت من خيمتي إلى الصلاة رأيت بعضه يصلي لا إلى سترة، والسترة هي أي عمود، بل لو كان هناك شخص جالس فيمكن للمصلي أن يتخذه سترة يصلي إلى هذا الشخص. وقوله عليه السلام: إذا صلى أحدكم فليصلي إلى سترة، لماذا يأتي الجواب مباشرة؟ خشية أن يقطع الشيطان عليه صلاته، لا يقطع الشيطان عليه صلاته، أي خشية أن لا يقطع الشيطان عليه صلاته. ومعنى هذا أن هناك وسائل شرعية لا يمكن للعقل البشري أن يدرك تأثيرها. هذه الوسائل تحول بين المصلي وبين أن يتعرض الشيطان لإخلال بصلاته على الأقل أو لإبطالها من أصلها. فنحن نسمع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول في هذا الحديث: آمرا لكل مصلي أن يصلي إلى سترة. وهنا أدب آخر جاء بيانه في رواية أخرى وينبغي التنبه لها، ألا وهو قوله صلى الله عليه وآله وسلم: إذا صلى أحدكم فليدنو بسترته. الحديث الأول أو الرواية الأولى كانت فليصلي إلى سترة، لكن قد يسأل الإنسان: إذا صليت أنا هنا والسترة هناك، هل هذه سترة؟ الجواب في الرواية الثانية: إذا صلى أحدكم فليدنو من سترته، فلا بد أن يكون قريبا منها. وهذا القرب جاء بيانه أيضا في السنة، وهكذا السنة يكمل بعضها بعضا. فهل يقترب المصلي من السترة بحيث أنه يكاد أن يمس برأسه السترة التي بين يديه، أم لا بد أن يكون بين رأسه وبين سترته فسحة وفراغ؟ الجواب نعم، لا بد أن يكون بين موضع سجود المصلي وبين السترة ممر الشاة. جاء في الحديث:
أن النبي صلى الله عليه وسلم كان بين مصلاه أو موضع سجوده وبين السترة ممرسى، فإذا لا يبتعد عنها ولا يدني منها بحيث يكاد ينتهي برأسه، لا، وإنما يجعل بينه وبين ممرسى تقريبا شبر أو قريبا من شبر. إن من أهمية هذه السترة كما سيظهر لكم، تظهر هذه الأهمية في المسجد الحرام بكثرة ابتلاء المصلين بالنار بين أيديهم وبخاصة مرور النساء. فقد قال عليه الصلاة والسلام: يقطع صلاة أحدكم إذا لم يكن بين يديه مثل مؤخرة الرحل المرأة والحمار والكلب الأسود. فإذا بالستر هذه وظيفتان. الوظيفة الأولى عامة، وهي أن تحيل بين الشيطان وبين أن يعرض صلاة هذا المصلي وراء السترة بشيء من النقصان. والأهمية الأخرى هي أن هذه السترة تحول بين المصلي وبين بطلان صلاته إذا مر بين يديه واحد من الأمور الثلاثة: المرأة أو الحمار أو الكلب الأسود. أما إذا كان يصلي إلى سترة فلا يضره بعد ذلك ما مر بين يديه، سواء كان جنسا من هذه الأجناس الثلاثة أو كان شيئا آخر. أما الذي يصلي إلى لا سترة ولو في المسجد الحرام فصلاته معرضة للنقصان أو للبطلان على حسب الجنس الذي يمر بين يدي المصلي. هذا ما ينبغي أن نذكره بمناسبة السترة، وأنها واجبة في كل مسجد حتى المسجد الحرام. ولذلك كان بعض السلف إذا صلى في المسجد الحرام وضع بين يديه سترة، ومنهم عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنه، كما كنت ذكرت ذلك ونحوه في كتاب تحذير الساجد من اتخاذ القبور مساجد. إخواننا في المقاول المجاور كانوا يصلون العصر معنا، فكانوا سجودا فسمعوا تكبيرك هنا فرفعوا رؤوسهم فإذا الإمام ساجد فسجدوا مرة أخرى، فما حكم صلاته؟ يعني نظن التكبير إنه الإمام عندهم كبر فرفع رؤوسهم فإذا الإمام ساجد، بينما التكبير كان هنا. يعني هم ظنوا أن هناك إمام له غير الإمام اللي هنا؟ لا، يعني كانوا سجودا فسمعوا التكبير هنا فظنوا أن إمامهم كبر ليرفعوا رؤوسهم من السجود فرفع رؤوسهم فإذا الإمام ساجد. إمامهم الخاص ساجد. يعني هم سمعوا تكبير هنا ظنوا أنه تكبير إمامهم. نعم. حسن. فهم لما سمعوا التكبير من هنا فظنوا أنه تكبير إمامهم رفعوا رؤوسهم، ثم تداركوا الأمر فسجدوا مرة وشاركوا الإمام في السجود. نعم. فلا شيء عليهم. لا شيء عليهم. لا شيء عليهم. حياتك المدينة الحرام يصلي رجال خلف النساء، لكن إذا كان الرجال في الدور الثاني والنساء في الدور الأول وراء خلف مقام إبراهيم، يكون الرجال خلف النساء، ايش حكم ذلك؟ وهذا فهم من الجواب السابق. نعم. ولعله يظهر هل صلاة المرأة بجنب الرجل أشد تأثيرا أم إذا صلى الرجل خلف المرأة وليس بجانبها؟ ماذا تقول أو ترى أيهما أشد تأثيرا؟
نعم. وإذا كنت عرفت أن المحاذاة لا تبطل الصلاة فإذا الصلاة خلف المرأة لا تبطل الصلاة. ويعود البحث السابق أنه ينبغي النظر هل الرجل هو الذي يسأل عن صلاته خلف المرأة فيكون آثما، أم المرأة هي التي تسأل لأنها تقدمت ووقفت أمام الرجل فتكون هي الآثمة. أما الصلاة على كل حال هي صحيحة بطبيعة الحال إذا توفرت شروط الصحة المعروفة في الصلاة. الجواب هو إذن واضح. هل يجوز الجمع بين طواف الإفاضة وطواف الوداع في نية واحدة؟ وهل يجوز تأخيره إلى اليوم 12؟ تقول ماذا؟ طواف الإفاضة؟ نعم، إلى اليوم 12. هذا يبدو أن هذا السؤال يكثر إيراده، وهناك قاعدة أنه لا يغني واجب عن واجب، وقد يغني واجب عن مستحب. والسؤال الآن هل يمكن أن يستغني الحاج بطواف الإفاضة عن طواف الوداع؟ نقول لو كان طواف الوداع سنة كنا نقول يكفي أن ينوي في قلبه الفرض وهو طواف الإفاضة، ويزيد على ذلك نية أخرى هي أداء سنة طواف الوداع. هذا على افتراض أن طواف الوداع سنة، ولكن طواف الوداع واجب أمر به النبي صلى الله عليه وسلم وفارق بينه وبين طواف الإفاضة، فجعل طواف الإفاضة لابد للمرأة الحائض لو حاضت لابد لها من أن تتأخر وأن لا تطوف وهي حائض مهما قال بها الحيض حتى تتطهر وتطوف طواف الإفاضة طاهرا. أما طواف الوداع فقد أسقط الشارع الحكيم وجوده عن المرأة الحائض تخفيفا من ردها عنها، فإذا لا يجوز الاكتفاء بطواف الإفاضة عن طواف الوداع لأن كل منهما واجب وأحدهما أوجب من الآخر وهو طواف الإفاضة. كثيرا ما يقع المسلم في مثل هذا الأمر سواء كان رجلا أو امرأة. مثلا امرأة عليها غسل جنابة ثم طرأ عليها الحيض وبقيت حائضا عادتها أياما معدودات ثم طهرت، هل يجب عليها غسل واحد أم يجب عليها غسلان؟ أحدهما غسل الجنابة والآخر غسل الحيض. إذا عرفت القاعدة أن واجبا لا يلي الواجب فلا بد لها من غسلين اثنين، أحدهما غسل الجنابة والآخر غسل الحيض، بل قد يقع في نحو هذا بعض الرجال ولا أقول كل الرجال. من كان يرى أن غسل يوم الجمعة واجب كما جاء في الحديث الصحيح غسل الجمعة واجب على كل محتلم أو بالغ، وكان هذا الرجل البالغ قد أجنب سواء باحتلام أو بجماع فصار جنبا يوم الجمعة، هل فيه أن يغتسل غسلا واحدا عن الجنابة من جهة
وعن غسل الجمعة من جهة أخرى، قلت بالنسبة لمن يرى أن غسل الجمعة واجب من فضلك اقلب الشريط.
قلت بالنسبة لمن يرى أن غسل الجمعة واجب كما قال عليه الصلاة والسلام، وهذا الذي أتبناه أنا شخصيا، فلا بد له من غسلين، الأول عن الجنابة والآخر للجمعة. أما من كان يرى أن غسل الجمعة ليس واجبا، وهذا رأي جمهور العلماء، فبإمكانه أن يقتصر على الغسل الأول وغسل الجنابة، وينوي في قلبه معه غسل الجمعة. ولكن هذا الذي يرى أن غسل الجمعة سنة وليس بواجب له ثلاثة أحوال، أكملها أن يأتي بغسلين كما قلنا بالنسبة لمن يرى وجوب غسل الجمعة، لأنه حينئذ يكتب له أجر غسل الجنابة وأجر غسل الجمعة. ونحن جميعا إن شاء الله نعلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال عن الله عز وجل: إذا هم عبدي بحسنة فلم يعملها اكتبوها له حسنة، وإذا عملها اكتبوها له 10 حسنات إلى 100 حسنة إلى 700 إلى أضعاف كثيرة، والله يضاعف لمن يشاء إلى آخر الحديث. فالشاهد هنا: إذا هم عبدي بحسنة فلم يعملها فله حسنة، وإذا عملها كتبت له 10 حسنات فصاعدا. الآن بالنسبة لمن يرى أن غسل الجمعة سنة وكان جنبا، فهذا له 3 أحوال أو 3 مراتب. المرتبة الأولى أن يغتسل غسلين، أما الغسل الأول فلا بد منه، غسل من الجنابة لافتتاح الصلاة. أما الغسل الثاني فسنة، لكن إذا اغتسل للجمعة غسلا خاصا كتب له على الأقل 10 حسنات. هذه هي الحالة الأولى وهي العليا، ثم تأتي التي تبيها أن يغتسل غسلا واحدا وهو غسل الجنابة، ويبني في نفسه أيضا عن غسل الجمعة. هذا يكتب له مقابل هذه النية حسنة واحدة. إذا افترضنا أن غسله للجنابة كتب له على الأقل 10 حسنات، وقد سمعتم أنها قد تتضاعف الحسنة إلى 700 إلى أضعاف كثيرة، والله يضاعف لمن يشاء. لكن نفترض أن أقل شيء يكتب للمسلم الذي قبلت حسنته وعبادته 10 حسنات. فهذا الذي اكتسب غسل الجنابة كتب له 10 حسنات على الأقل. فإذا كان قد نوى في هذا الغسل نية غسل الجمعة أيضا كتب له حسنة أخرى، المجموع 11 حسنة. هذه المرتبة الثانية. المرتبة الثالثة والأخيرة يغتسل غسل الجنابة لأنه لا بد له من ذلك، ولا يجهل وجود ذلك أحد إلا من شاء الله كما بلغنا عن بعضهم. لكن ما أخطر في باله إطلاقا غسل الجمعة، هذا يكتب له 10 حسنات. فإذا المرتبة الأولى غسل الجمعة غسل الجنابة ب10 على الأقل، وغسل الجمعة ب10 على الأقل، المجموع 20. المرتبة الثانية غسل
عن الجنابة زايد نية غسل الجمعة فيكتب له 11 حسنة، والمرتبة الثالثة والأخيرة غسل عن الجنابة ولا يكتب له إلا 10 حسنات. هكذا يمكن أن تعالج كثير من المسائل، والضابط في ذلك أن واجبا لا يغني عن واجب، أن واجب يغني عن سنة نعم، لكن إذا أراد أجرا فإنه هي السنة. فإذا كان السؤال السابق حول طواف الإفاضة هل يغني عن طواف الوداع؟ الجواب لا، لأن واجبا لا يغني عن واجب. يقول لو أتى رجل أهله مرتين هل يلزم عليه أن يغتسل مرتين أيضا؟ أن يغتسل مرتين في وقت واحد يعني؟ ليس على الإسلام، هو مش على الصبح، بعد الصبح ما الصبح توجه له عند السؤال. يقول لو أتى الرجل أهله مرتين في وقت واحد هل يجب عليه غسلان؟ لا يجب عليه إلا غسل واحد، ولكن يسن في حقه أن يغتسل بكل جماع. فإذا كان عنده زوجة وما شاء الله عنده هذه القوة أن يأتيها المرة بعد المرة فكلما أتاها اغتسل. وقد جاء في السنة الصحيحة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يطوف على نسائه تارة بغسل واحد، وتارة كان يغتسل وراء كل إسلام ويقول ما معناه إنه ألقى أو نحو ذلك، لأني لا أستعمل الله. ولذا تدعى على المرأة في الحدث الأكبر، امرأة عليها حدث الجنابة وحيض ووجدنا عليها غسلين، فلماذا لا نوجد على الرجل إذا بال وتوضأ ونام ومثلا أكل لحم جزور لا نوجد عليه أيضا معدد الوضوء، فنقول عليك وضوء للحم الجزور وعليك وضوء للنوم وعليك وضوء، لأنه ما تخلله نقد. هذا حدث أكبر تعدد حدث أكبر ولم يتخلله نقد، فنقول إذا ارتفع الحدث ولو من غسل واحد لا يشفع. لكن هنا الموجب مختلف، الموجب هنا مختلف بخلاف أكل لحم الجزور أو اللون، الأمر ناقض الوضوء فقط، أما هناك يختلف الموجب تماما فلا يشتري المسألة. هذه القاعدة التي تجتمع واجب وواجب لابد على لهذا الواجب ولهذا الواجب، مثل تحية المسجد على القول بأنها واجبة إذا أراد أن يصلي الفجر. نفس الجواب الذي سمعته، نفس الجواب، لكن أنت تفرق بين تحية المسجد وبين سنة الفجر. نعم الفرق. ظننت أن السؤال على غير هذه الصورة. نقول في الحديث كما لا يفعل الجميع إن شاء الله. السؤال الذي فهمته من الأخ رجل دخل المسجد والصلاة قائمة ولم يصلي تحية المسجد، فهل تسقط صلاة التحية بدخول المسجد واقتدائه بالإمام في فريضة؟ أليس كذلك؟ يعني القاعدة أفهم السؤال. بس ما هي الصورة؟ صورة إذا نصل الفجر ودخل المسجد وابتدأ بصلاة الفريضة وترك تحية المسجد، هذا هو السؤال. هذا هو السؤال. ايش الفرق؟ الفرق انا صورته يريد يدخل المسجد ويريد ان يقتدي بالامام، انت صورت السؤال انه يريد ان يصلي الفريضه، كيف تريد على الطاحون؟ السؤال رجل يريد ان يصلي فرض الفجر في المسجد ولا علينا بعد ذلك هل يصلي وراء امام او لوحده، فهل اذا صلى فريضه الفجر تسقط عنه تحية المسجد
يتوهم السائل أن المسألة هذه حينما سأجيب خلاف ما يتبادل لأهله أنها نقدر لما قلت آنفا، وهو أن واجبا باين عن واجب. فأنا سأقول في هذه الصورة أن الذي دخل في فريضة الفجر قبل أن يصلي تحية المسجد سقطت عنه تحية المسجد، فقد يتوهم بعض السامعين حينئذ أنه قد أغنى واجب عن واجب. نقول هذه مسألة تختلف عما سبق، ونحن نريد من إخواننا الذين يستشهدون أن يأتوا بصورة غير هذه الصورة يجدون فيها واجب يغني عن واجب. أما هذه الصورة وقد قال عليه الصلاة والسلام إذا دخل أحدكم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين، وهذا الذي صلى فرض الفجر صدق عليه أنه ما جلس إلا وصلى ركعتين. ولذلك من كان يرى وجود تحية المسجد ثم يقول بأن هذا الواجب يسقط في هذه الصورة فليس في هذه الصورة نقد للقاعدة السابقة، وهو أن واجبا لا يغني عن واجب. وإلا سنقول صورة أخرى: إنسان نظر على نفسه أن يصوم من كل شهر أسبوعا مثلا أو يوما، فحل شهر رمضان فنوى في صيامه بذاته برمضان مع صيام رمضان يوم نذره، هل يغني صيامه هذا عن الواجبين، واجب رمضان وواجب النذر؟ هذه صورة أخرى وهي أيضا إنسان عليه أيام من رمضان قضاء فينتظر حتى يدخل رمضان الثاني فينوي ويدخل فيه وجهه، فلن يقول بأن هذا يجزي لابد ولا يغني واجب عن واجب. تحية المسجد تختلف لأنها مقرونة بعلة عدم الجلوس إلا بعد الصلاة، هذا الذي صلى فرض الفجر صدق عليه أنه جلس بعد الصلاة. وبالنسبة لتقصير المعتمد أو الحاج، هل يخص من جميع الشعر أم من بعضه؟ نعم، هذا سؤال وجيه جدا، وهو أن الحاج والمعتمر مخير عند تحلله بين أن يحلق رأسه وبين أن يقصر شعره. وإن كان العلماء متفقين على أن الحلق أفضل في قوله عليه الصلاة والسلام: اللهم اغفر للمحلقين، اللهم اغفر للمحلقين، اللهم اغفر للمحلقين، قالها ثلاثة. قال: يا رسول الله وللمقصرين؟ قال: وللمقصرين. هذا واضح جدا أن الحلق أفضل من التقصير، لكن هل يغني تقصير بعض الشعر أم لا بد من تقصير كل الشعر؟ أقول أن النساء تغني، أما الرجال فلا. إن كان يغني بالنسبة للرجال أن يحلقوا بعض شعر رأسهم وعلق المستحيل، إن كان يغني أن يحلق بعضهم بعض شعر رأسه جاز له أن يقص بعض شعر رأسه. أما وحلق بعض شعر الرأس حرام لا يجوز، لأنه قزع، وقد نهى رسول الله
صلى الله عليه وآله وسلم عن القزع، وقال في بعض الأحاديث الصحيحة احرقوه كله أو دعوه كله. وربنا عز وجل ذكر في لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله محلقين رؤوسكم ومقصرين. لا أحد عنده فهم للغة العربية يفهم من قوله تعالى محلقين رؤوسكم يعني كل الرأس، ومقصرين رؤوسكم يعني بعد الرأس. هذا كلام غير سليم. فإذا كانوا محلقين رؤوسكم كل الرأس فكذلك مقصرين رؤوسكم أو كل التقصير. ولذلك فلا يجوز لمن أراد أن يقتصر على تقصير شعر الرأس إلا أن يشمل التقصير الرأس كله. وخير وسيلة اليوم لتحقيق هذا التعميم في التقصير هي الماشينة المعروفة، ليس المقص. فقد يشك بعض الشعرات على المقص، أما الماشينة فتأتي على الشعر كله، ولا بأس أن تكون الماشينة نمرة 2 3 وهو كذلك. المهم أن القص يشمل الرأس كله. أما النساء فإنما يأتون بعض شعورهن، ويكفي أن نقول هنا أنه لا ينبغي للرجال أن يتشبهوا بالنساء فيأخذوا بعض شعورهم، وإنما عليهم أن يشملوا الشعر كله بالقص. نعم. يقول أنهم أخذوا من جميع الشعر لكن ليس كله، لكن من هنا ومن هنا ومن هنا، هل عليه شيء؟ طبعا مخالف عموم النص، مخالف عموم النص. عليه شيء؟ لا ما عليه. بالنسبة للأحاديث الوصية التي فيها وصف لبعض الناس، هل يؤخذ منها حكم شرعي؟ مثلا حديث عليه الصلاة والسلام في النساء الكاسيات العاريات رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة، فبعضهم يأخذ من هذا عدم جواز أن المرأة تسرح شعرها بحيث يبدو أنه كسنام بعيد. فهل هذا صحيح؟ هذا صحيح إذا كان يعني مقصودا التشبه بالكاسيات العاريات. أما إذا جاء عقد الخاطب وليس هناك موضة كما يقولون اليوم يتأثر بها النساء ويقلدن بأي مناسبة، يجوز بدون هذا القصد. أما إذا قصد فلا يجوز. يا شيخ حول هذا الذي قصر شيء بسيط من شعره ولم يأخذ يعني أسلف التقصير الكامل، هل حل الحل الكامل؟ هذا السبب في الجواب. نعم، لكنه يكون مقسما في تطبيق عموم النص. ما حكم جمع المرأة التي عليها فوق رقبتها وخلف رأسها بحيث يعطي شكلا مكورا، مع العلم بأن المرأة حين تتحدث يظهر شكل الشعر من خلف الحجاب؟ هذه خطيئة يقع فيها كثير من المتحجبات، حيث يجمعن شعورهن في خلف رؤوسهن فيبدو من خلفهن ولا يضعن الحجاب من فوق ذلك، فإن هذا يخالف شرطا من شروط الحجاب التي كنت جمعتها في كتاب حجاب المرأة المسلمة الكتاب والسنة. ومن هذه الشروط ألا يحجم الثوب عضوا أو شيئا من بدن المرأة، ولذلك فلا يجوز للمرأة أن تخير خلف رأسها أو في جانب من رأسها شعر الرأس بحيث أنه ينشأ هكذا ويظهر بالرأي ولو بدون قصد أنها مش عرانية أو أنها خفيفة الشعر. يجب أن تبدله ولا تخونه. نعم. في قوله عليه الصلاة والسلام اجعلوا آخر عهدكم بالبيت الطواف، فمن أخر طواف الإفاضة فصدق عليه أن آخر عهده بالبيت الطواف كما قلنا
من صلى الفجر صدق عليه أنه ما جلس في مسجد إلا بعد صلاة ركعتين؟ كيف الشرط الثاني بعد صلاة ركعتين؟ فهل فقد صدق فمن أخر طواف الإفاضة فقد صدق عليه أن آخر عهده بالبيت الطواف، كما قلنا من صلى الفجر صدق عليه أنه ما جلس في المسجد إلا بعد صلاة ركعتين. نعم، كنا نقول هذا لولا أن النبي صلى الله عليه وسلم فرق بين طواف الإفاضة بالنسبة لإحدى نسائه لما قيل لها إنها قد حاضت فقال ألم تطف طواف الإفاضة؟ قلنا نعم. قال عليه السلام فلتنشر إذن. فكان من الممكن أن يجعل النبي صلى الله عليه وسلم بيانا واضحا في أن المسلم دون أن يتكلف هذا الطواف طواف الوداع فينوي في ذلك طواف الوداع مع طواف الإفاضة، فلا يظهر لنا أن المقصود الاستغناء بطواف الإفاضة عن طواف الوداع وإنما المقصود من قوله عليه السلام اجعلوا آخر عهدكم بالبيت الطواف، أي لا تجعلوا الطواف ثم تأخذون بعض حاجاتكم ثم تنطلقون، وإنما اقضوا حاجاتكم كلها وهيئوا أنفسكم للخروج من مكة بحيث يكون آخر أمركم وآخر عهدكم الطواف. هذا الذي نفهمه من الحديث، وليس يعني بذلك الاستغناء بواجب الإفاضة عن واجب الوداع. نعم. ورد في كتابكم حجة النبي صلى الله عليه وسلم تنبيه أن المحرم إذا رمى جمرة العقبة حل له كل شيء إلا النساء ولو لم يحلق، ولم يرد في حديث عائشة رضي الله عنها ذكر الحلق، فكيف نصف يعني أو كيف يتضح ذلك؟ السؤال وقول لم يرد الحلق في حديث عائشة هذا حجة لنا أم علينا؟ إذا كان السائل يعني يريد أن يوضح السؤال وأنا مش واضح، لأن السؤال حجة لنا. نحن عندنا حديث يقول إذا رمى أحدكم الجمرة فقد حل له كل شيء إلا النساء، فقوله إنه لم يأتي في حديث عائشة الحلق إيش يعني؟ ورد في حديث ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى ركعتين بعد المغرب حين وصوله إلى مزدلفة، فهل هاتين ركعتين سنة المغرب أم ماذا؟ ورد أن النبي عليه الصلاة والسلام صلى ركعتين بعد صلاة المغرب حين وصوله إلى مزدلفة، هل هاتين ركعتين سنة المغرب أم شيء آخر بخلاف سنة المغرب؟ ما أعرف هذا الحديث، من أين هو أعلاه؟ لا. من السائل؟ كيف؟ محمد المطار الألباني. ايش؟ أول الحديث هذا حديث ابن مسعود. أعزائي الإمام. لا، الإمام المخرجين من أصحاب البخاري. هذا كلام بيني وبينك إن كان هذا موجودا، لأني لست متذكرا، لكني أظن أنه في إسناده أبو إسحاق السبيعي، فإذا أتيح لنا مراجعة في مكتبة ما نراجع إن شاء الله تعالى. أما أنا فلا أذكر مثل هذا الحديث. نعم. فسمعنا فتوى لكم تقول أصلا خلينا نستفيد ماذا قال الشيخ من الألباني بالنسبة لهذا الحديث بعد أن أورده. عبد الله بن مسعود أنها في مختلفة وصلى المغرب قبل العشاء الآخرة، صلى بعدها ركعتين ثم تناول العشاء ثم أمر رجلا فأذن وأخذ العشاء ركعتين. أقول في البخاري معليش هذا فهمناه. ماذا بنى على الحديث؟ وبنى عليه يقول إذا أتيت مزدلفة قبل العشاء الآخرة وتصلي المغرب وتنتظر حتى يدخل وقت العشاء. كثير دون إيش الله. لكن هذا في الحديث ما بنى عنه. وين كتابية؟
الصفحة بسرعة. ما حكم ما رمى جمرة العقبة يوم النحر قبل طلوع الشمس؟ وما درجة صحة حديث ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قدم أهله وأمرهم ألا يرموا جمرة العقبة حتى تطلع الشمس، وهل فيه انقطاع؟ أما حديث ابن عباس هذا فلا شك في صحته، وأن النبي صلى الله عليه وسلم قال يدعها وفيه من الغلمان ألا ترمي جمرة العقبة إلا بعد طلوع الشمس. أما من رمى قبل طلوع الشمس فهذا له حالتان عندي، إن كان رمى انطلاقا منه واعتمادا على فتوى لبعض أهل العلم رميه صحيحا، وأما إن كان ركب هواه فلا بد له من إعادة الرمي بعد طلوع الشمس. أيوة. يقول فضيلة الشيخ محمد الصالح: فإذا غربت الشمس سار إلى مزدلفة، فإذا وصلها صلى المغرب والعشاء جمعا إلا أن يصل مزدلفة قبل العشاء الآخرة فيصليها في وقتها. هذا ما أراه في هذه المسألة. وفي صحيح البخاري عن ابن مسعود رضي الله عنه أنه أتى مزدلفة حين الأذان بالعتمة أو قريبا من ذلك، فأمر رجلا فأذن وأقام ثم صلى المغرب وصلى بعدها ركعتين، ثم دعا بعشائه فتعشى، ثم أمر رجلا فأذن وأقام ثم صلى العشاء ركعتين، وفي رواية فصلى الصلاتين كل صلاة وحدها بأذان وإقامة والعشاء بينهما. هذا أولا كلام الشيخ يدل على أنه لم يعتمد على الحديث، لأنه ما ذكروا ركعتين لكن ذكروا الحديث، وذكروا الحديث بعد قوله هذا الذي أراه وهو أن يصلي المغرب. الذي في ظني والعهد بعيد جدا أن هذا الحديث فعلا من حديث مسعود يغلب على ظني أن فيه أبا إسحاق السبيعي، وهو كان له علتان، إحداهما التدليس والأخرى الاختلاف، لكن لنتأكد من هذا والعهد كما ذكرت آنفا بعيدا جدا لابد من مراجعة البخاري أو معه هذا الحديث إليه لنتأكد مما نظنه الآن صوابا أو خطأ، نظرة إلى ميسرة. هل يختلف السعي في الدور الثاني عن الأرض في الأجر؟ أنا أرى أن الأصل هو الدور الأسفل. إذا وجد هناك لبعض السائلين أول كزحام مثلا وصعد إلى الدور الثاني فسقط عنه الواجب، لكن الأفضل هو أن لا يصعد وأن لا يسعى إلى في الدور الأول. هذا الذي نتبناه وهذا الذي نفعله مع السن الذي ترونه بأعينكم. إذا سعى في الدور الأرضي فاته الخشوع وفاته الدعاء على الصفا وفاته الدعاء على المروة وتحقيق فضيلة في ذات العبادة وهو الدعاء والخشوع، أولى من تحقيق فضيلة تتعلق بمكان العبادة. فما رأي فضيلتك؟ ممكن يكون الأمر كذلك، لكن نحن نحب أن نلتزم الآثار كما جاءت، لأن الأصل هو عدم التغيير. وما أظنك إلا أنك معنا هو أن اللجأ إلى الطابق الثاني في السعي إنما أوحته الضرورة، ولولا ذلك لم يجب أن نغير المسعى الذي ورثناه عن نبينا وعن السلف الصالح كلهم. ألا ترى أن الأمر كذلك؟ لا. في طواف العمرة حصل نهي عن منكر، وهو أي المنكر تمسح وتقليل المقام، ولكن هذا النهي كان بشدة ورفع صوت وفيه ضرب. هل يعتبر الحج هذا حجا مبرورا مع العلم أن السائل تاب إلى الله وينتظر الجواب بشغف؟
حصل ضرب يعني النهي عن المنكر تطور الامر حتى حصل ضرب. لكن الذي ضرب هو الحاج ولا هو المضروب؟ يعني هم الاثنين في اثناء الطواف. نعم اثناء الطواف في العمره فانكر واحد على اخر فلم يكف ضربه. طبعا هذا ليس يتنافى ابدا مع قوله عليه السلام بل مع الاول فلا فسوق ولا جدال في المحل، لان اولا امر بالمعروف والنهي عن المنكر لا ينبغي ان يكون بقسوه وبشده، وبخاصه مع ان اكثر الناس لا يعلمون فهؤلاء ينبغي ان نعتبرهم مرضى فانهم بحاجه الى معالجه برفق وحنان ورحمه وليس بالقسوه والشده. هذا كمبدا عام، فما بالنا وفي الحج اولا وفي المسجد الحرام ثانيا. لا شك ان فعله هذا ليس من الحج المبرور في شيء. نعم. هل النصارى في هذا العصر اهل كتاب؟ هل شك في ذلك؟ وما الفرق بين نصارى هذا الزمان ونصارى زمن نزول قوله تبارك وتعالى في القرآن لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة؟ فهؤلاء أذنب أولئك. أحمد شاكر رحمه الله كان ذكر في تعليقه على عمد التفسير أن النصارى الموجودين يعني ليسوا من الكتاب في شيء لأنهم تحللوا حتى من الكتاب الذي معه. كان يستطيع أن يطلق هذا الكلام في زعمي وفي رأيي على الأمة النصرانية كلها بلا تشبيه. نعلم من مطالعتنا في بعض الكتب بعض الأدباء ومن مطالعتنا لبعض المجلات والجرائد أن هناك أفرادا من المسلمين خرجوا عن الدين وارتدوا عن الإسلام بسبب ما يكتبون وما يذيعون وما ينشرون من عقائد يحاربون فيها الإسلام. فهؤلاء بلا شك أفراد نقول إنهم ليسوا مسلمين. كذلك ومن باب أولى يوجد في النصارى ملاحدة وخرجوا عن دين النصرانية بالكلية، كان مثلا الشيوعيين في بلاد الروس وأمثالهم. لكن ما نستطيع أن نقول كل النصارى خرجوا عن دينهم ولم يعودوا يؤمنون بالتوراة والإنجيل. لا نستطيع أن نطلق هذا الكلام، لكننا نقول من أنكر منهم الإنجيل والتوراة فليس نصرانيا. ولكن هل نستطيع أن ننفي إيمان بعض النصارى على الأقل بالتوراة والإنجيل وأنهم يلتزمون الأحكام الواردة في التوراة والإنجيل ولو فكرا وليس عملا؟ ولذلك أنا أعتقد إذا صح النقل عن الشيخ محمد أحمد شاكر رحمه الله أنه فيه توسع غير يعني محمول. نعم. نحن مجموعة من الشباب حددنا هذا العام وقد يحصل بيننا النقاش بعض النقاط في المسائل ويدور بيننا الجدل فيها، فهل هذا يعتبر من الجدال في حد؟ والله هذا يختلف باختلاف صورة المناقشة والمجادلة. وقبل أن أخوض في شيء من التفصيل حول ذلك أريد أن أقول إن الله عز وجل حينما ذكر في الآية السابقة الحج أشهر معلومات ومن فرض فيهن الحج ولا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، قوله تعالى ولا جدال في الحج لا يعني مطلق الجدل، وإنما يعني الجدل بالباطل، لأنه تعالى قارن الجدال
بالرفث والفسوق، وهذا بلا شك كل من الرفث والفسوق معصية، ومعصية كبيرة في الحج. فلا يعقل أن يكون معنى ولا جدال مطلقا في الحج، أي ولو كان الجدال على طريقة الأدب القرآني، ولا تجادل أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن. فإذا كان الجدال بالتي هي أحسن فهذا أمر لا بد منه في كل مكان وفي كل زمان، لكي يتفاهم المسلمون بعضهم مع بعض. فالآن لما جاء السؤال عن جماعة من الحجاج تناقشوا، أنا ما أستطيع أن أتصور كيف كانت المناقشة التي وقعت بينهم، لكني أعرف كذبا أن كثيرا من الشباب حينما يتناقشون بحرارة زائدة تخرج هذه الحرارة بهم عن حد الاعتدال وعن المجادلة بالتي أحسن. ولذلك فأنا أنصح إخواننا الشباب، خاصة إخواننا طلاب العلم بعامة، وإخواننا السلفيين أتباع الكتاب والسنة بخاصة، لأنني تجربتي هذه الطويلة أعرف منهم أنهم يتحمسون جدا في أثناء المناقشة، بحيث أن أحدهم لا يعرف الذي يجادله هل هو كبير أم صغير، هل هو أعظم منه أم هو يساويه أم هو دونه، فتجده يناقشه بكل حرارة وبكل ابتعاد عن أدب المناقشة والمناظرة، الأمر الذي يذكرنا بمثل قوله عليه الصلاة والسلام: ليس منا من لم يرحم صغيرنا ويوقر كبيرنا ويعرف لعالمنا حقه. وطالما سمعنا من كثير من هؤلاء الشباب المتحمسين إذا قيل لأحدهم: يا أخي أنت بتقول هذا القول وفلان العالم يقول بخلافك، فلو تأملت يقول نحن رجال وأولئك رجال، وهو حينما يقول نحن رجال هو يمكن أن يصدق عليه المثل المعروف في بعض البلاد: إنه يتذبذب قبل أن يتحصن. هو اليوم نشأ واليوم تعلم، فكيف يتجرأ أن يقول أن نحن رجال وأولئك رجال؟ لقد اقتبسوا هذه الكلمة من بعض السلف كأبي حنيفة مثلا، الذي قال أن إذا جاء الخلاف عن أصحاب الرسول عليه السلام حينئذ لسنا مكلفين باتباع أحد منهم دون آخرين، وأننا هم رجال ونحن رجال. فأين هذا الكلام الذي صدر من هذا الإمام؟ من هذا الكلام هنا يصدر من ربما لا يصح أن يطلق عليه إنه طالب علم. فلذلك فنحن ننصح إخواننا الشباب طلاب العلم أن لا يتحمسوا بسرعة، ليس في الحج فقط، أن لا يتحمسوا في المناقشة، فإنما عليهم أن يستعيدوا، وعليهم أن يكون همهم أن يستفيدوا من غيرهم، وبخاصة إذا كان أقدم منهم علما ومعرفة وسنا ونحو ذلك. لا يكون همه أن يفرض رأيه على الغير، وإنما أن يستفيد من الغير ما قد يظنه إذا ما استفاد هو بنفسه. هذا ما يمكن أن يتوب هذا المناسبة. إذا قطعت نبات مكة من مكان الخيمة فما الحكم؟ وهل يفرق بين الناس وغير الناس؟ وما معنى ولا يعضد شوكها؟ يعضد ولا يعضد؟
أعود عليه السؤال. رجل يعني قطع عن النبات في الخيمة، كما حكمه؟ وهل يفرق بين الناس وغير الناس في الحكم هذه المسألة؟ إلا أن تفريق بين الناس فمعروف القاعدة في ذلك كما ذكرنا اليوم صراحا. أما المسألة الأولى ما وضح لي السؤال يختلف بالغلاف في فرق بين الخيمة وغير الخيمة. يعني لما يريد التمهيد مثلا لا يريد التمهيد، لكن هو مثلا جالس في الخيمة فقطع، يعني يبين الحالة التي قطع فيها يعني ماشيا. لا هذا يمكن نفس الحكم أو غير نفس هذا الذي أريده. نعم. وهذا الذي خططت وإنما سألت تمهيدا، يعني يقطع هذا النبات تمهيدا لأرض الخيمة، هذا الذي سألت عنه. نعم. ما صحته مع الشيخ. نعم. كنت أسمع الثالث. لعله يحضرني شيء الآن ليس عندي جواب. هذا ما صحة الصلاة النافلة في السيارة وهي تسير؟ ما كونها تنحرف عن القبلة؟ ولا فرق بين هذه الخلفية بين السيارة وبين الدابة، ولكن الفرق بين أن يكون يسير السيارة في طريق الزحمة وبين أن يسير في طريق فارغة. في هذه الحالة الثانية لا فرق عندي بين أن يصلي النافلة في السيارة أو على الدابة. أما في الحالة الأولى حالة الزحام فهو لا يستطيع أن يهدر عقله وخشوعه في الصلاة ويسوق السيارة في الطرق المزدحمة بالناس، لذلك ما ننصح له بهذه الصلاة. دلوقتي أنا أحد الإخوة لبعض السيارات تختار سيارة قيمتها 8,000 ريال على أن يعطيني كل شهر 1100 ريال، وتكون عليه زيادة 5,000 أي يكون عليه 13,000 ريال، وقد الكلام منها 4,000. فهل في هذا شيء من الحرام؟ ماذا أخذ الزيادة؟ هي مشروفة لا يحتاج إلى سواده، لأن هذا قرض وهو نفع. لكن ممكن أقول أنا يعني السيارة بيني وبينه، يعني ليس مالا بمال، إنما مال ودخل السيارة في النفس بودلة حيلة. هذا يقع في كثير من الناس اليوم. يكثر التخطيط، يعني كان يقصد يجوز. قال عليه السلام من باع بيعة في بيعة فلو أوكسوا الماء أو الربا، فالشارع الحكيم قد حرم الحيل الشرعية، وإنما الأعمال بالنيات وإنما لكل من ما نوى. في الحديث الذي جاء في الصحيح من قوله عليه الصلاة والسلام لعن الله اليهود حرمت عليهم الشحوم فجملوها ثم باعوها وأكلوا أصنامها، وإن الله عز وجل إذا حرم أكل شيء حرم ثمنه. الشاهد من هذا الحديث أن الله عز وجل لما حرم على اليهود كما قال في القرآن الكريم الذين من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم، كان من هذه الطيبات التي حرمت على اليهود الشحوم، فكان الواجب عليهم إذا ذبحوا الذبيحة أن يستفيدوا من لحمها وأن يرموا بشحمها الأرض. فلم يصبر اليهود على هذا الحكم الإلهي العادل، فماذا فعلوا؟ أخذوا الشحوم
فألقوها في قبور، ثم أوقدوا النار من تحتها فأخذت شكلا آخر، وبذلك زين لهم الشيطان في أعمالهم وأوهمهم أن هذا الشحم صار شيء آخر وهو الشحم المحرم.